السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. حبايبي واخواتي في كل مكان، أهلا بيكم. أنا جيهان ودي قناتي شغل يد جيهان الأنصاري. حبايبي اتعودنا بقالنا فترة بنعمل سؤال وبنجاوب عليه في حلقة، وكمان في سؤال الحلقة اللي بعديها، وبنديكوا فرصة ان احنا نجاوب مع بعض ونتعلم ونعرف معلومات سواء كانت عامة أو في ديننا الإسلامي. سؤال الحلقة اللي فاتت كان بيقول: من الصحابي الذي استخلفه رسول الله صلى الله عليه وسلم على المدينة يوم غزوة خيبر؟ والإجابة كانت سباع ابن عرفطة ورضي الله عنه. طبعا الاسم، نطقي في الاسم مش عارفة صح ولا غلط، بس أنا يعني قريته زي ما أنا عارفة. فاللي عنده مشكلة في النطق يقول لي كانت أنا صح أو غلط. وسؤال حلقة النهاردة: ما هي السنة التي وقعت فيها غزوة مؤتة؟ أنا طبعا في ناس كتير مش عارفة وفي ناس كتير عارفة، واللي مش عارف يدور ويجاوبني في التعليقات عشان يعرف اللي مش عارف، واللي كسلان برضو يعرف معانا. هستنى إجاباتكم في التعليقات، ويا رب يكون مفرش النهاردة عجبكم، ونتابع مع بعض ونبدأ ونقول بسم الله. احنا كده خلصنا السطر بتاعنا، وزي ما انتم شايفين الوردة تقريبا خلصت، وهنبدأ السطر الجديد والسطر الرقم 30. هنبدأ بالسطر بتاعنا. بيبدأ ب5 سلاسل: 2 3 4 5، وباجي هنا 1 2، وفي التالتة هنا بعمل عمود بلفة، بعمل 2 سلسلة وعمود كده وحدتين، 2 سلسلة عمود 3 وحدات. نركز في الخطوات برضو: 1 2 3، 2 سلسلة 4 وحدات بالشكل ده. تمام. بعدين بعمل عمود هنا، تاني عمود، والرابع. تمام. وهعمل 2 سلسلة عمود 1، 2 سلسلة عمود 2، 2 سلسلة عمود 3، 2 سلسلة عمود 4. تمام. ادي الخطوة بتاعتي. تمام. باجي هنا بشتغل على العواميد فوق الأربعة دول، بعمل 4. تمام كده فوق كل عمود عمود. تمام. بطلع 2 سلسلة وبعمل هنا عمود، وبعدين فوق الحشو هنا بعمل 5 2 3 4 5، وبعمل فوق العمود ده عمود. تمام. وبكمل على العواميد، اعمل 4 3 4. قبل ما انتقل للركن برضو بشوف الجزء ده عملته ازاي اهو شكله. تمام. باجي اعمل 2 سلسلة وباجي هنا اعمل عمود فوق العمود ده. تمام. بعدين 2 سلسلة، وهنا في غرزة حرف الفي في النص باجي واعمل عمود بلفة. 2 سلسلة وعلى العمود هنا بعمل عمود، 2 سلسلة وهنا بعمل عمود. بشتغل على الأربعة دول 4 عمود، بالشكل ده. وبعدين بطلع 1 2 3 4 5، وباجي هنا
واشتغل اعمل عمود فوق العمود بتاعي. تمام، ادي الركن بتاعي زي ما انتوا شايفين كده. بقى معانا باجي هنا بكمل الغرز بتاعتي، بعمل 2 سلسلة عمود فوق العمود هنا، وبعدين بطلع فوق العواميد دي بعمل ال4 دول 4 عمود. تمام، وكمان بزود على ال4 بعد ما اخلصهم بالشكل ده. في الجانب ده بعمل هنا 3 2 في النص وعمود في الاخر، يبقوا المجموع كلهم على بعض 7 عمود بلف. تمام، بالشكل ده. دي هبدأ مع بعض الايه الركن التاني. ببدأ هنا الضلع بتاعي، همشي في الخطوات بقى مع ال7 بتوعي هنا. همشي وحدات 3 وحدات شبكة مفرغة طبعا، 2 سلسلة عمود، ادي اول واحدة، و2 سلسلة عمود تاني واحدة، و2 سلسلة عمود التالتة. تمام، بعدين بدخل هنا بعمل 2 عمود في النص وعمود في الاخر، يبقى كده انا عملت 4 عمود في بعد الوحدات. بعدين بطلع 2 سلسلة عمود، 2 سلسلة عمود، 2 سلسلة 1 2 3 عمود، 2 سلسلة 1 2 3 عمود، 2 سلسلة عمود، 1 2 3 4 5 6 7. تمام، يبقى انا عملت بعد ال4 دي 1 2 3 4 5 6 7، عملت 7. وبعدين بدخل في الوحدة دي وبعمل 4 عمود، 2 في النص وواحد يمين وواحد شمال طبعا بالشكل ده. 2 سلسلة عمود، بعمل 2 سلسلة عمود 4 وحدات بالشكل 3 كده، و4. ادي لغاية هنا شكل السطر بتاعي. الوردة بتاعتي خلصت كده. تمام، باينة وواضحة معايا. بعمل هنا فوق العواميد دي بشتغل 4 عمود، وبعدين بعمل 2 سلسلة وفوق العمود هنا بعمل عمود، بعدين بطلع 1 2 3 4 5 وبعمل عمود فوق العمود. تمام، وباجي هنا فوق ال4 دول برضو انا في الركن هنا زي ما اشتغلت هنا بشتغل هنا برضو 4 عمود فوق العمود. الموضوع سهل جدا، وزي ما عملت الناحية التانية طبعا فوق كل ركن انا بكرر شغل الركن، يعني ما بعملش جديد، بس بعمل 2 سلسلة عمود هنا، 2 سلسلة وبدخل في النص هنا واعمل عمود، 2 سلسلة وادخل اعمل العمود اللي وراه، 2 سلسلة واعمل 4 عمود الناحية التانية. تمام، 2 3 4. تمام، انا كده عملت الركن. تمام، ادي الركن بتاعي.
في كل تفصيلة أنا عملتها خطوة بخطوة معاكم، ويطلع المفرش مظبوط تمام معاكم. أي غلطة، أي استفسار، أي حاجة، انتي طبعا قبل ما تمشي من تعملي سكرين، وقبل ما تمشي من الخطوة وتروحي الضلع التاني تأكدي ان كل خطوة. انا حصل معايا بس غلطة واحدة بس، فاضطريت افك سطرين عشان مربع واحد اتنسى في الاجزاء دي. يعني الاجزاء دي انا اللي هي بعد السطر اللي بعد اللي هو كله عواميد ده، السطر ده لا، اللي وراه هو ده اللي غلطت فيه، وغلطت في ضلع واحد بس في الجزء ده، الحتة دي غلطت، ومربع مكانه كان غلط، فالرسمة طلعت غلط، والتطبيق فوقيها كمان السطر اللي فوقيها طلع غلط، هيطلع غلط، فهتبوظ الدنيا. فلازم تتفك، خصوصا الفيليه. يعني المفارش اللي بالشكل ده وفيها رسومات استحالة ان انت تطلعي من غير ما تفكيه، لان الغلط بيترتب عليه غلط تاني، لان كل الرسمة موجودة، كل سطر مترتب عليه السطر اللي وراه، بيكمل بعضه. فعشان كده بقول لكم الغلطات في المفارش اللي فيها رسومات بالذات ما ينفعش. يعني معظم المفارش بتلاقيها بباترون وخطوة خطوة، عشان كده بنعمل لك الباترون، بتمشي معايا خطوة بخطوة، بتشوفي كان في غلطات هتبان معاكي. هنا زي هنا بالظبط، في كل خطوة لو حابة تعملي سكرين برضو هتشوفي كل الخطوات شبه بعضيها. لو فيها غلطة بتترتب عليكي السطر اللي وراه، بتكتشفي الغلطة، او السطر اللي وراه دايما بتكتشفي الغلطة، لان الباترون بيبقى واضح معاكي وترتيبه واضح، لو في غلطة بتبان فبتلحقيها قبل ما تكروا. طبعا عشان مفرش كبير بتبقى صعبة شوية الفك والحل فيه، وده وارد معانا كان محترفين او كان مبتدئين. احنا ساعات بنسرح، ساعات بنفكر في حاجة تانية غير الكروشيه، فبتلاقي الواحد توتر ونسي الخطوة. وان شاء الله اكمل انا السطر وارجع لكم تاني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. حبايبي اخواتي في كل مكان، اهلا بيكم. انا جيهان، ودي قناتي شغل يد او جيهان انصاري. بدأنا في حلقتنا نعمل نتكلم في بداية الحلقة عن سؤال في السيرة، وبنجاوبه في الفيديو اللي وراه بالظبط، او الحلقة اللي وراها، وبالتالي دي بتكون في نفس اليوم الساعة 10 او الساعة 12:30. دي مواعيد الفيديوهات، الساعة 12:30 الصبح مساء في نفس اليوم، والساعة 10 برضو. فبنعمل الأسئلة في السيرة، ولو حابين نعملها معلومات عامة برضو قولولي في التعليقات. فسؤال الحلقة اللي فاتت اللي هنجاوبه الحلقة ديت، من هو الصحابي الذي استخلفه رسول الله صلى الله عليه وسلم على المدينة يوم غزوة أحد؟ والصحابي كان عبد الله ابن أم مكتوم رضي الله عنه. وطبعا غزوة أحد كانت في شهر شوال من السنة الثالثة بعد هجرة النبي صلى الله عليه وسلم، وبعد غزوة بدر ب13 شهرا، 13 شهر. تمام. طبعا فيها دروس وعبر كتيرة جدا، ولو حابين نكتبها في التعليقات أو في الوصف، لو حد حابب يعرفها يقول لي عشان أكتبها له، او اقولها لو حابين في اخر الفيديو قولوا لي ايه اللي حابينه بالظبط، ممكن نعمله مع بعض. وده طبعا زي ما انتوا عايزين. تمام. هنبقى دلوقتي نقول السؤال حلقة النهاردة. بيقول السؤال: من هو الصحابي الذي استخلفه رسول الله صلى الله عليه وسلم على المدينة يوم غزوة خيبر؟ نفتكر المعلومات مع بعض، وكمان النهاردة نبدأ فيديو بتاعنا ونكمل فيديو مفرش جميل جدا، والغرزة سهلة بالنسبة ان احنا بنعمل مفرش فيليه. فالمفرش ده على فكرة ان شغل الكروشيه فيليه صعب جدا، للمبتدئين هيبقى سهل بإذن الله. احنا هنا بنقدم المفارش بطريقة سهلة جدا. كمان انا بعملها لكم خطوة بخطوة، وبتطلع ناجحة جدا، وناس كتير جربوا معايا من اخواتنا في المغرب وفي الجزائر، في كل بلاد العربية بالذات. كلموني وقالوا المفارش بتطلع حلوة قوي، بيجربوها وبتطلع مظبوطة. وكمان اثنوا على الموضوع ان انا بقول لكم سطر سطر، وبصور سطر سطر، وبكل يعني بوريكم سطر سطر بالظبط، وكمان بصوره لكم خطوه بخطوه. عشان كده ساعات الفيديوهات بتطول معانا وبتبقى اجزائها كبيره بال12 واكتر كمان.
لان انا مش بحب اطول الفيديو قوي، بحيث ان انت لو عملتي المفرش ممكن انا اعمله مثلا في 6 ايام، انت تخلصيه في 6 ايام برضه، فهمتي؟ او 5 ايام بتخلصيه في 5 ايام دي، وفي نفس الوقت بتاخدش وقت معاك كتير، لان انت بتعملي سطرين او 3 في اليوم، ما يعني الوقت مبقاش كتير بالنسبة لمسؤولياتك، تقدري توازني بين مسؤولياتك وبين شغل الكروشيه، وفي نفس الوقت تعملي حاجة رائعة جدا. وفي مفارش كتير عندنا، وهنبدأ فيديو النهاردة ونقول بسم الله. هنبدأ النهاردة السطر 31، تمام. والسطر بتاعنا بيبدأ ب3 سلاسل، وهنعمل 4 عمود في المربع ده. عملنا كده 2 3 والعلامة هنا في ايه، في الرابع، تمام بالشكل ده. وبعدين بنعمل 2 سلسلة، وباخد هنا عمود، و2 سلسلة، وبعمل هنا عمود، يبقى كده انا عملت 2 وحدة فراغ، تمام. وبعدين بعمل هنا 4 عمود كده، 2 3 4، بعمل 2 سلسلة عمود هنا، و2 سلسلة عمود كده، تمام. عملت بداية بالشكل ده، 4 2 وحدين 4، وبعد كده بعمل هنا 4 تاني، 1 2، تمام بالشكل ده. عملت بعد الوحدة الأولانية، وبعدين فراغ وواحدة تانية، وبعدين بعمل 1 2، وببدأ هنا بعمل عمود بلفة، و2 سلسلة، وبعمل عمود بلفة، بعمل 2 وحدة بالشكل ده، تمام. وبعدين بدخل هنا وبعمل 4 عمود بلفة، 2 3 4، تمام بالشكل ده. اهي البداية. بكمل انا وبعمل 1 2 3، وبدي هنا في العمود الاخراني بعمل غرزة حشو، وبعدين 1 2 3، وباجي هنا بعمل في العمود ده عمود، وبعدين 1 2 3، باجي في النص هنا في ال5 واعمل غرزة حشو، وبعمل 3، وباجي هنا وبعمل عمود بلفة، وبطلع على ال4 دول، في كل عمود بعمل عمود بلفة، بالشكل ده. واخدين بالنا بالخطوة دي. وبعدين ببدأ انا بعمل 1 2 3، وبدخل هنا وبعمل غرزة حشو، وبعمل 1 2 3، وبدخل في العمود هنا وبعمل عمود بلفة، 2 عمود بلفة، 3 عمود بلفة، 4 عمود بلفة، 5 عمود بلفة، وبعدين 2 سلسلة 3 سلسلة سوري، وهنا غرزة حشو، و3 سلسلة، وبعمل هنا عمود، 2 عمود، 3 عمود، 4 عمود بلفة، تمام. وبعدين 2 3 سلسلة، وهنا غرزة حشو، و3 سلسلة، وبعمل هنا فوق العمود عمود، 1 2 3، وأول عمود هنا أعمل حشو، 1 2 3، 1 2 3، هنا بعمل عمود، وبمشي فوق العمود ده بعمل عمود تاني، 3 4. احنا خدنا بالنا ان احنا دخلنا في الضلع التاني، ودي الركنة بتاعة الرسمة.
آه.